السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. طبعا قبل أن نبدي شباب، اليوم ضفت server الديسكورد، فإن شاء الله يعجبكم server الديسكورد. مثلا قبل لا نبدي، like، اشتراك، تفعيل جرس الاشعارات. مثل ما مثلا يعني server الديسكورد نقدر نتواصل انا وياكم، مثلا تدزوا مثلا مقطع او صور وننشر فيديو، مثلا يوم احنا نضحك انا وياكم او نتواصل، او قولوا لي ايش راح اسوي فيديوهات بال server الديسكورد. فراح احط لكم رابطه باللمحه، ادخلوا اللمحه راح تلقون اول رابط هو server الديسكورد، فدخلوا له server الديسكورد وهذا ال server وتواصلوا وياي، وان شاء الله يعني تضيفوني. فهذا اسمي ابودي 5567S هاي. فهسه اشوفكم اسمي. فهسه راح ندخل هنا. وين الحساب مالتي؟ حسابي، بس خليني ادخل عليه. هذا حسابي، دقايق. اي، فهذا حسابي مثل ما تشوفون شباب، هذا الرابط مالتي الهاي، فان شاء الله احط لكم رابط ال server.